غاثا عزيزتي غاثا حنينتي وسنانك مسعود. ينا غاثا عزيزتي يا ثا. حباب ديالنا في السهرة الخامسة من المهرجان الاتحاد الأوروبي، البلد المشارك السويد، جابوا فنانتين، زوج فنانات يلعبوا آلات موسيقية تقليدية سويدية. وأنا نحب نقرعج على التقاليد تاع البلدان، نحب التبادل الثقافي بزاف بزاف. d'ailleurs كاينه وحده فيهم راهي تلعب واحد l'instrument اللي راهو على وجه الانقراض، هو سويدي الاصل، واللي معاها تلعب la flûte، بصح ماشي غير وحده، عندها انواع، عندها الباروكيه، الكلاسيكية والتقليديه. donc انا راح ندخل مع الجمهور ونوري لكم à peu près كيفاش راهي l'ambiance، كيفاش راهي الحالة، ومازال d'autres surprises. Voilà. احباب يامنا، alors كيما شفتوا كي لبست الشاوي، لبست الجبين الشاوي، واليوم جبين القبايلي وسط الورد هذا، bon سميتو جبين تاع الورد، هو في الصح يلبسوه في السويد، puisque كانوا معنا فنانات من السويد. انا ومنى الغربي، انا ماشي انا l'artiste من la Suède. Les animatrices Ghana. On est les animatrices du 22e festival européen، واليوم il y avait la Suède، و la Suède من التقاليد تاعها تحتفل بالطبيعة وتحتفل بالزهور بالورود كذلك. واليوم حبينا نلبسوا هاد les couronnes justement en honneur à la Suède et à la culture suédoise. عندي un coach هايل بيناتنا. صح تعلمي bien. Donc je disais بصح يمنى c'est vrai que بالك ماشي ما الفات تطلع sur scène للتقديم، بصح elle se débrouille super bien et elle a eu un succès fou. شهادة أعتز بها. Édition et je suis très contente qu'on partage la scène ensemble. Réciproque, merci beaucoup. استحات. يا أميرة الريان وبحت بك الناس. Yeah. On espère retrouver bientôt en Algérie. ونجيك بعد العشوي ونجيب لك طابق مشوي. ايامنا ايامنا غدرتيني في الأمان.